داكشي ساهل، JS، Python، داكشي. مع اول حاجة كدير داك ال C. C. هي اصعب languages كاينه في حتى في les écoles كبار. حاجة اخرى اللي كتعاون هو اننا كتلاقينا مع الناس اللي كيشبهونا في ال mindset ديالنا، حيت parfois حنا فاش كنكونوا كنقراو ولا كنكونوا واغلبيه فاش غتدخل ALX غادي شي programme غتولي تحس براسك انك tu le fais par amour. اول حاجة كدير داكشي حيت كتبغي، ماشي كدير حيت كدير. لقيت مع بزاف الناس، انا دخلت like a stranger، I know no one، جيت انا واحد صاحبي، et après خرجت بتليفوني عامر بال contacts. Hello everyone. شنو، انا déjà كنعرفك انت، كن présenter او بعضياتنا. انا ابتهال، انا ابتهال. كنعرفك ابتهال، شنو ال formation؟ data analytics. okay، good. جاب عادل. انا من قدماء المحاربين، عادل، software engineer، okay، from cohort 15 15، okay، parmi les premiers. غنعاود نشوفوا l'expérience كيفاش بدينا، كيفاش. Exactly. انا امين، data science، cohort 1، فهمتيني؟ انا software engineering، cohort 1. donc دابا جوج data، جوج software engineer. شوفوا شكون اللي غيربح. لكم software ديروا analyse data. Process. donc كل واحد يقول لنا كيفاش كيفاش تعرف على ALX. ALX، كيفاش l'expérience ديالو، كيفاش بداها. سير غبا انس. انا الاول زعما ولا ماشي من الاول؟ انت هو الاخر، انت هو اللي تقول ال expérience ديالك، انت هو الاخر، فهمتيني؟ انت هو. قدماء المحاربين. صح. انا في رمضان ديال العام اللي فات، دابا ندخلوا في رمضان، donc a year تقريبا هكاك. مبروك عام، anniversary ديال العام. تحياتي. Just scrolling في رمضان مورا الفطور، عرفتي واش كتجبد، صافي كنت بغيت نعس. حلاوة كاينه. صافي نجبد تحت المانطا وكن scroller وبانت ليا. راسك ما نفكرش في القراية باش نكون عارف. لا لا لا، ديك الساعة ديك الساعة ما هذيك الساعة كنت I was trying to find something عندها علاقة بال software engineering، وكنت غير كن scroll ويبان لي واحد ال ad، المهم l'algorithme ديال فيسبوك شنو كتقلب عليه ولا غتلقى. شكرا. صافي join يت، تيبان لي test، 90 دقيقة ديال ال test، cognitive English، cognitive English. Maths. داك الشيء ديال logique. داكشي ال logique وال cognitive. صور اللعيبات. و motivations. والله الا في المنطق زعما not taking things seriously، just كنعمر. هذيك الساعة كيما يتعمر فطور، بقيت كنعمر، صافي دفعت، نسيتها كاع. One day I received the email that congratulations، you are accepted to the ALX program. في نهار جاوبوك؟ لا، it means 2 weeks. فهمتك. 2 weeks باش جاوبوني. ما كنتش عارف راسك غادي تمشي وغادي تضرب شي. ما بقاش كنف غادي غنبدا ندير les nuits blanches وغنبدا خدام. مصيفط لك ال mail ديال ال courbe ديال la courbe ديال هكا، ما صيفطوش لك ديال ال test ديال ف l'anglais logique، راك ناضي ولا لا؟ كنت في cognitive مزيان. واش كنتي تعرف ALX قبل؟ شتي ديك لا، ال spot اللي كانوا عمري شي حاجة. لا، first time، ما عمرت شي حاجة. انت هذيك مش انا خلال الاخر. خلينا خليت الاخر. نبداو شي حاجة. انا تقريبا بحالك، في رمضان كنت انا اصلا كنقرا انني كنت خدامه، وكنت مقررة انني نخرج من الخدمه، وكنت كنقلب على شي حاجة نقراها، شي حاجة new. كنت انا interested بال technology وهذاك الشيء، وكنت قلتها لبنت خالتي، بنت خالتي اللي صيفطت لي هادشي ديال ALX، طلع لها ال ad ليا، قالت لي غير دوزي. في الاول عكاز، وصافي بانت لي بان بقات ال deadline، بقات لها يمكن نهار ولا يومين. حتى انا من ورا السحور بقيت بحال هكا، صليت وصليت الله يتقبل الله يتقبل. صافي وانا هو يبان لي داك ال test، وانا نقول علاش لا؟ شنو غادي نخسر؟ صافي why not. صافي حتى انا عمرتو، جاني طويل، وبقيت كندير، جاني النعاس. يا ربي سالي. يا ربي سالي، جاني النعاس، وانا نقول صافي حتى انا I forgot about it. صافي مشينا، ديك الساعة كان مشينا سافرنا عند العائله، وكان العيد، وهذيك ma cousine نيت كنت جالسة معاها كنهضر، كنقول لها صافي I decided، واقيلا I will quit my job. كنت مازال ما خرجت. كنت خدامه في ال field ديالك ولا؟ لا، another field، كنت خدامه في rural development، عندها علاقة ب l'agriculture، les projets ديالها. ياك، صافي وديك الساعة وصلني الايميل ديال congratulations، you got accepted في ALX. صافي انا نقول صافي غادي نخرج من الخدمة وغادي It's a big decision. عرفتي باش تبريكي خدمتك باش تمشي دير. قاطعه بزاف. It's a big big decision. I was determined، وصافي وقلت بحال it's a sign. تقت في ال process. ثقت في ال process، قلت صافي I trusted the process، صافي و I didn't regret it. Okay، good. انا قاصه، شنو قاصه؟ Reality. كنا دابا حنا في الرباط، كاينه واحد الجمعية بيناتنا ديال la photo، فهمتي، la photographie وشحال من حاجه. وكنا خرجنا فطرنا في رمضان مع بعضياتنا، les photographes كاملين تما. كنا درنا واحد ال photo walk، فطرنا بعضياتنا وشحال من حاجه. رجعنا، واحد صاحبي سميتو لقمان، منين رجعنا يلا باغي نتفارقوا، كل واحد يمشي فينا. قال لي اش باغي دير وكذا وكذا. قلت له شي data ولا شي حاجة في شي école ولا شي حاجه. ويقول لي راه كاينه واحد ال programme، الدراري عشان راه déjà كانوا تيقراو فيه وكذا وكذا، رسمي ما عرفتش سميتو. قال لي راه مهم، راه غنوصلوا للدار نصيفطوا لك في انستغرام. مشيت، قال لي المهم، قال لي راه سوينغا راه هضر عليه ولا شي حاجة بحال ما هكا. مع مشيت للدار مثلا، هز التليفون، connexion wifi طاق، دخلت عند سوينغا، تيبان لي ال reel ديال داكشي اللي تيبان لي الهاف اللعيبات داكشي كلشي. من موراها لقيت الدري بانو صيفط لي ال reel، دخلت لقيت ال test بحالكم اللي ساعة ونص. اجي ندير لهاد ال test، اجي ندير، كنت نقسمو ال test، قسمته ل3 ايام. دوزت المرة الاولانية ال test ديال، والله ال test دوزتو، ال test دوزتو المرة الاولى صافي وخليته. قال لك، حيت قال لك الا بغيتي ترتاح خذ pause وكمل من بعد الا بغيتي تكمل. درت الاول، الثاني، ما نعرف شي يومين من موراها الثالث، من موراها واحد النهار صافي. حتى فوقاش ردوا علينا بالضبط؟ نهار الصباح ديال العيد الصغير الى عقلتو، ما عرفتش العيد الصغير، العيد الصباح ديال العيد الصغير. الليلة ماشي الصباح. انا الليله. انا الليلة ديال انا نعستي بكري. انا لقيته في الصباح، صيفطوا لي مع 9 الصباح، تنلقاه بحال هكا محطوط ضرب الجلابه ديال العيد. ندخل PC تلقاهم صيفطوا ال mail congratulations. بقول لكم مبروك شفت المرات، مبروك العيد. انا قبل من ايلكس كنت عندي l'idée ديال انني نشوف شي bootcamp. مشيت les bootcamps، و les bootcamps malheureusement ديك الساعة اللي كنلقى 30000 درهم، 25000 درهم. مشيت لوحده كتسمى، بلا ما نقولوا الاسم ديالها، المهم ال bootcamp كاين في كازا هنا، je pense غير full stack JS front 25000 درهم. La durée شحال؟ 3 mois، 4 شهور. صافي، و مشيت المرة مشيت، هي اللي تقريبا كنت intéressé بها في 2019 ولا 2020 je pense. صافي، كنت قلت وقيلا غادي ندخل، كنجمع شوية الفلوس، donc المشكل ديال ال financement ديال ديال ومشي و بقيت كنقلب على des bootcamps اللي رخص منها. المهم واحد النهار كنت كنسكرولي، كتبان لي en janvier 2020، non je pense novembre ou décembre 2022. Donc راه انت من first ALX. ALX راه باقي فاش كنقول شنو هادشي، شي bootcamp فابور، نصاب هادو هادو scam. دخلت ال page انستغرام ديالهم كنلقى خمسة تيخدو 50 followers. Scam صافي كاين، ولكن ما بقيتش كنقلب عليها. قلبت على la fondation ALX الاولى، عندها 3 ALU. ALU. African Leadership University، كاينه ALG، African Leadership Group. Group و ALX. كندير research على ALX، وعرفت بلي كان عندهم واحد ال course كانوا كيخلصوه في je pense في Udacity. Après كي داروا هذه مع collaboration مع ماستر كارد. صافي، ديك الساعة فاش خديت ديك trust، صافي وانا نزعم. صافي وانا نصيفط. حنا بعدا في الاول، شكرا اليكس، كان test فيه واحد خمسة ديال les questions. كان 15 دقيقه. كانت غير 15 دقيقه. كتفرج غير واحد الفيديو ديال فريد سوانيك، شنو قال فريد سوانيك، تبقى تتفرج وتقول لهم شنو قال وشنو ال motivation ديالك. قلت لهم انا motivation صراحة حيت انا je suis passionné par هاد ال field ديال IT، dev، back، front، اللي لقيت فيه راسي الصراحه. Donc حنا نهضروا على كيفاش قرينا. كيفاش قرينا، فين وصلنا. شنو هو ال choc الاولاني اللي جا مع دخلتي؟ شنو هادشي؟ خصنا نقول هذيك. هذيك it's special. حنا نتوما شويه. دابا بغيت نعرف دابا normalement في ALX، في normal bootcamp مثلا، باش كيبداو كيقول لك داكشي ساهل، JS، Python، داكشي. مع اول حاجة كيديروا لك boum C. C. هي اصعب languages كاينه في حتى في les écoles الكبار كي à titre d'exemple version control، ال Git، باش تبوشي وتكوميتي، كيخليو هو الاخر. لا نولو. ولو. يطلع لك l'erreur، حل l'erreur. يلا حل. شنو اصلا كتقول وهذا. قبل ما نكملوا خاصنا يعني نتوما مرحبا بكم، انا كنعرض عليكم. ماشي لا. شكرا. كله. بسم الله. شنو؟ باش غادي انا ناسف الشيطان. يلا هز. بسم الله. واش من couleur كيعجبك بعد؟ انا انا راه اول مرة غادي نجرب، اذا غتشوفوا ماشي par couleur، فهمتي، ماشي par couleur. ال réaction ديالي ماشي par couleur. حقيقي، انا نختار بحال. OK. ان شاء الله. كاين اصفر. معقول نقاد. Good. I'm a sushi fan. حتى ما كليتيش مع اول مرة كتجرب. سوشي ما عنديش معاه. ما عندكش مع السوشي؟ Yeah. Okay, good. Glad to hear. دعوني تقلعت. انت عادل دوز منها، فهمت؟ أنا؟ Fan ديال السوشي. Fan اي حاجة سميتها الطعام، fan ديال اي حاجة سميتها ال food. Same. كاين واحد المشكل في العالم ديال الموارد، لو بقينا كنتعزلوا donc خصنا حنا كانسان نساعدوا الكوكب انه ي régénérer les L'énergie. خاصنا ناكل لا. كلشي. نقول كلشي. هيا فين تدري راه شي تقول لنا الناس. لا، لا، لا. L'agriculture. بصح حيت كيكون ال waste بزاف ديال واحد المواد اخرين كيبقاو عاوتاني شايطين، la production ديالهم كتكون طالعه ما كيتكالوش، يعني هما كيضيعوا. Waste. فهمتي، waste. خلونا دابا رجع للماكله. كيفاش دوزتوا اول سيمانه في IELTS؟ First week كيفاش دازت؟ Since حنا بدينا بال foundation it was chill، فهمتي؟ الصراحة كنا calme tranquille. Vrai vrai vrai. قبل، لا، قبل السيمانة الاولى حنا c'était الكرايب. زعما نتوما cohorte 1 3، donc كان عندكم hybrid، انايا full remote، donc online، ماشي نفس الحاجه. ماشي نفس Donc الحاجة. شنو ال foundation ديالكم؟ دوزتوا واحد الكرايب وحنا لا، حنا le 25 جونفي غنبداو، le 26 janvier un projet في Linux، donc صافي. الله. نيشان. ما ندخل معاه معاق. كي داروا معنا، المهم كان واحد السيدة عطاونا une semaine de onboarding، واخا فيها projet C و Linux ما كتحسبش. Same حتى حنا. ولكن ولكن حنا غير درنا الكاريبو، تعرفنا على بعضياتنا في الكاريبو اصلا. One of the best things ever هو داك الكاريبو، حيت لقيت مع بزاف الناس. انا دخلت like a stranger، I know no one، جيت انا واحد الدري صاحبي، et après خرجت بتليفوني عامر بال contacts. الله. Point positif ديال ILX انك تكون introvert ترجع. Vrai vrai. ما كاينش واحد يقدر يبقى introvert هو في ILX. انا براسي انا راه introvert. ولكن حتى كتلقى راسك كدوي مع شي واحد. ما باينش فيها، ما باينش يا اما فيها. كيجبدك شي واحد ولا كضطر. انا كان كتشوف بنادم كامل كيهضر كتقول لا، انا زعما انا خديت واحد décision اللي اصلا صعيبة عليا انني ناخذها وبغيت هذاك التغيير، ce qui fait خاصني trust the full process، يعني خاصني انا نعطي l'effort ديالي في حوايج اخرين، ماشي غير في technical stuff. Exactly. وتحس ال PLD، peer learning day، هو كان كيعاون بزاف انك بصح. Prise de parole اللي ما كايناش في la fac، ما كايناش في ال normal. فاش كتمشي شي l'université عادية في المغرب ما كاينش prise de parole، انك تهضر، ت présenter راسك، ت pitcher راسك. Les projets à deux. ال projet à deux، تخدم en groupe. Donc انا كنقول اللي غيدخل ILX من غير انه غياخذ ال compétences techniques، يكون introvert شو يقدر. غتولي ضروري خصك ت pitcher للدراري صحابك. وهادشي شفناه من النهار الاول فاش دخلنا الكاريبو في ستاديوم، راه الصف فاش كان ديك الساعة فاش كان عامر صافي دخلنا الاخر، راه بنادم كان تياخذ ال parole، تيهضر، فهمتيني، تي présenter راسو قدام شحال كان فيه؟ كان شي شي 3000 ولا ما عرف شحال. انا بعدا بقيت حل فمي في داك ال terrain كان عامر بحال هكاك. Exactly. انا صيفط له message واش يمكن تجي، قال لي لا. انت بقى انت ما تجيش. لا، c'était هذيك un programme واحد اخر. Exactly. كنا ن full remote. حنا كيفاش تعرفنا؟ حنا تقريبا درنا بدينا النهار الاول كان عندنا le 25 janvier onboarding، كانوا درنا واحد live في يوتيوب، كان اقل واحد كول بايدو، mentor في ILX، software engineer، هو اللي بدا في la vidéo. Une fois سالينا عطاونا accès Slack. فاش عطاونا accès Slack كندخل كنلقى السميت ديال المغاربه. تصدمتي. باش كنصيفط واش تقول لي خويا فلاش فلوس ما كنتش عارف، جاتني غريب ان كان je pense ال cohorte اللي كنا فيها 12، المهم انا كنت différé ت مشيت ل 15، اول cohorte مغربي اللي غيكون فيها مغاربة كانش يعني كنجمعوا، صوبنا واحد Slack، كان Slack واحد كتعرفوا Slack؟ Slack كيعطيك واحد accès 100 يوم فابور، ولكن ما استفدنا من هذيك 3 شهور، on a profité، جمعنا الدراري دوزناهم Discord. بقينا كنجمعو، حنا بقينا شنو اللي كنديرو؟ لان كنقراو كنمشيو لل curriculum اللي غنقراو و semaine d'avance كنقولوا غنشوفوا هادي ensemble. بحال مثلا كنا C pointers غتبدا السيمانة اللي من كنرجعوا للور، كنشوفوا هذاك ال project نخدموه. باش يوصل ديك السيمانه، je pense la même chose اللي كديروا نتوما في ال iPad. هادشي اللي كنديرو حنا دابا. باش كت software engineering خصك تكون صعب ال programme ديالك بشوية باش يلاه t'adapta وكان شي حاجة معايا. حنايا اخي، المهم حنا دزنا من ال foundation. واش نهضروا على ال foundation ولا عاد؟ دابا صافي، شنو ال foundation؟ هضرنا دابا على ال foundation، راه هي اللي عليها كلشي. راه باش تتعلم soft skills وشحال من حاجة وكيفاش تلاقيتي مع ال team ديالك باش خدمنا ال projet الثاني، راه هذيك بزاف ديال الحوايج ناضيين هاد تما. ال soft skills ديالك. Voilà. Exactement، ولكن ال foundation عاونات شوية intégration مع الناس. كان à titre d'exemple كان خاصنا نصايبو projet MVP فواحد la durée ديال une semaine، وبدا كي développa كل سيمانه كنبداو ن développer فيه. مده شهر. مده شهر. ياك. شهر، chaque semaine ك développer une partie شويه، ال MVP ديالك، ال website ديالك، كدير فيديو. اللي عاون عاوتاني هو انه بالنسبة للناس اللي ما كانش عندهم technology ولا technical background، تعرفتي على بعدا des mots جداد اللي كاينين وكلشي مشروح. يعني ما غاديش تجي وغادي تلاح في ال domaine، واحد غادي يهضر معاك وما غاديش تفهم ال langage اللي كيقول. هذيك حتى هي عاونات بزاف صراحه. كيفاش خدمتوا مع ال team ديالكم في ذاك الشهر الثاني؟ كيفاش كان دايز داكشي؟ It was great صراحه، حتى ال project idea كانت واعرة. بدات ك développa Figma شويه، développa Figma ال maquette. Mais خرج صراحه، le projet peut être développé aussi plus، غير هو حيت حبسنا في ال foundation. Mais sinon ال projet يقدر ي avance. C'était plus ou moins واحد ال marketplace ديال les artisans، يقدروا ي déployer داكشي ديالهم تمايا و les articles ديالهم. الى en dehors du contexte ديال ال iX، الا خرجناك وحطيناكم نتوما دوك الست الناس اللي خدمتوا، واش غتطلعوا ديك ال MVP؟ Je pense بيناتكم، جمعناكم قلنا لكم نتوما طلعوا. كنا serrés ب le groupe، ناس ما كنعرفهمش randomly معاهم. واش تخدم معاهم ما كتعرفهمش؟ لا. ما كانش ال contact؟ Je sais pas، لا، حتى واحد ما حتى واحد غتلاقى مع ناس. حيت جايين ديك ال perception ديال راه جاي باش نخدم. جاي باش نخدم وم déterminé ب deadline. عندي objectif كنحطو قدامي، donc صافي باش تحط objectif قدامك، قال لك خدم مع groupe، قال لك خدم بوحدك، قال لك دير هذا ال projet، شي حاجة ما تقدرش تحبسك ولا توقفك. Donc je pense هذه هي الطريقة باش الخدمه. و parlant des projets، في ايلكس ما كاينش cours، donc هذا هو باش زوين، ما كاينش cours. الا كنتو تتفقوا معاه في القضيه، ما كاينش un support de cours. كيفاش كيقول لك هادشي، عندك plateforme لا في ال data analytics je pense، لا في ال data science. عندنا software engineer، عندنا intranet، عندك un projet كيبدا مثلا عنده deadline اليوم الصباح، كتحل la plateforme، projet، السمية ديالو، ال objectif اللي خصك تعرف في الاخر ديال ال projet، وكيعطيك directement، ما كيعطيك شنو خصك تعرف، resources فين تقلب، و tasks، task واحد كيكونوا 10، 20، كاين projet اللي فيه 43 task خصك ديرهم كامل. Donc انت automatiquement كتعلم واحد القضية اللي ما كايناش، learn how to learn. Exactly، هذه من احسن ال skills اللي خصك تتعلم. راه اصلا تقدر ت upskill راسك من بعد باش في اي field الا تعلمتي learn how to learn، وهادشي اللي كتعطيك ايلتس. Donc ما كاينش cours، ما كاينش ما كاينش un support. ما كاينش un support، ما كاينش prof، ما كاينش فيديوهات. عندك un projet، contexte ديال projet، learning objectives، وفي task، سير انت جوجلي، سير قلب، فهم، تفرج في tutorials وزيد خرج. ما كاين projet كتخرج تخرج فيه، حنا كان عندنا ديك الساعة كان la note على 200%، 200%، نقدر projet ندير فيه 180%، نقدر projet ندير فيه 40%، ولكن انا درت واحد l'effort، انا اللي مشيت درت واحد research، خديت واحد كيفاش انا نقلب، how to Google it، فهمتي؟ وهذه واحدة من اكبر skills بغيتي تخرج لل marché travail وتكون adapté مع كاع les l'autonome. Ça veut dire انت اليوم software engineer في Java، هذا غدا جات une migration. عرفتي des formations عاوتاني. ما عرفتيش des formations اخرى، تقدر تقرا documentation، عارف راسك كيفاش كتفهم، تقدر دير micro projects وتكون directement واجد لل marché travail. هذه هي la capacité اللي تعلمنا مع ايليكس، هو اننا نت adaptaو مع كاع les environnements possibles. اليوم نقدر نخدم Python، غدا بعد غدا يردك لل C. Voilà. وواخا دوزت واحد stress في ال C مزيان، فهمتي؟ Parce que حنا في software engineering ما بديناش من الاول، بدينا من الاخر. خلي هذيك 70 ساعة اللي دايرين لكم. 70 ساعه. و imagine انك تكون خدام وعندك des engagements في الحياة و même temps tu dois consacrer واحد le temps. لقرايتك. Voilà. واغلبيه فاش غتدخل ALX غادي شي programme غتولي تحس براسك انك tu le fais par amour. اول حاجة كدير داكشي حيت كتبغي، ماشي غير كدير حيت كدير. وما بززش عليك من ماشي الفوق. بزز، حيت اصلا ما كنتي مريح، ما حتى شي واحد قال لك راه ماشي ماماك هزاتك فاش كنتي صغير. ودخلاتك المدرسه. وبقيتي كتقرا الابتدائي، ال collège، ال lycée. علاش؟ المهم خاصك تكمل حيت خاصك تكمل، ماشي حيت خاصك تكمل حيت باغي تكمل. واحد الحاجة اخرى عاوتاني، اسمح لي قطعتك، هو ان عاوتاني الحاجة اخرى اللي كتعاونك هو اننا كنتلاقينا مع الناس اللي كيشبهونا في ال mindset ديالنا، حيت parfois حنا فاش كنكونوا كنقراو ولا كنكونوا خاصك تفورماطا ولا تفورماطا، غير اصلا كتكون عندنا هذيك l'ambition وهذاك الاحلام اللي تيكونوا عندنا، واللي مثلا كنبغيو حنا نديرو بزاف ديال الحوايج ولا كنبغيو نضربو تماره كما كنقولوا، ما كنلقاوش الناس في l'environnement، مثلا في عائلتنا ولا les amis ديالنا اللي قراو معنا عادي، ماشي كلشي كيفكر في نفس الطريقه، كنوليو حنا بحال شوية مسطين. ملي كتجي لل hub وكتلقى واحد كيضرب تماره من الصباح حتى العشية على قول شي projet، وكتلقى كلشي معاون وكلشي كيعاون بعضياتو، كتبدل، كتقول واو، انا ماشي. تقدر تسول اي واحد تما في ال hub. هذا هو ال plan، عندهم plan زوين هنايا. Plan. النقطة اللي بغيت، هاد ال project اللي كيضربوا تماره، استعملنا ال expérience ديال 3 jours بلا نعاس. اه، 3 ايام بلا نعاس. دابا حنا كاين واحد من the biggest projects في ALX، هو واحد ال projet سميتو simple shell. خصك تصايب shell script، بحال خصك تعاود تصايبو from scratch، kind of from scratch، في 15 يوم. ايوا كنا كنكوديو و checker pour voir ال résultat ديال كيتلاح حتى 3 ايام الاخرى ولا يومين، حتى وصلت ل 3 ايام الاخرى عاد عرفت انني عندي مشكل في ال mémoire، donc خصني نجري ال mémoire كامله، وكان عندي مشكل انا اصلا في les pointeurs، donc دوزت واحد ال burn-out جميل جدا، ولكن it was enjoying الصراحه. 3 ايام بلا نعاس وانا مع الدراري Discord، كلشي، حتى حد ما كان ناعس، حتى حد ما كان ناعس، كلشي خدام على داك ال projet. ولكن صراحة داك ال projet تعلمنا منه بزاف، تعلمنا نصبروا، تعلمنا نجيريو stress ديالنا، communication، بزاف الحوايج صراحه. والنقطة الاخرى اللي بغيت، هاد ال projects اللي دوا عليهم انس هما اللي كيعلموك انك تعرف skill، حيت كتولي في l'obligation تقلب على l'information وتفهم ديك l'information، وانت كتفورماتي راسك انك تقلب على l'information، ماشي كتاخذها واجدة في كتاب كتقراها، هذا راه هذا كيدير هادشي، صافي donc. Exactement، حنا في المدرسة مولفين بواحد الاطار مرجعي، كيعطيك واحد الاطار مرجعي كتحطو وكتبقى تابع. حنا لا، عندك الحق دير rechercher، تقدر t'ajouter des technologies جداد في دوك les projets ديالك باش تزيد بهم قدام، ونقدر الكود ديالي ماشي هو الكود ديالك وال résultat final ديالي ماشي هو ديالك، ولكن بجوجنا عندنا الحق وبجوجنا صح. كتكون هذيك la créativité كتشجع انك تجرب حوايج جداد، دير الافكار ديالك، ماشي لابد خاص واحد ال résultat وحده خصنا نوصلوا ليها كاملين. بحال ال programme ديال AWS. هو ال plan عاوتاني بنفس الحاجه. حنا مثلا حنا في data فاش كنا تنخدموا، اغلبية الدراري حنا ما كناش نتجمعوا في مثلا في Google Meet، مرة مرة فاش كنا تنتجمعوا نيت تما تنخدموا projet، حنا عندنا projet كله في الاخر ديال السيمانه، على حسب نتايا مثلا شنو فين وصلنا ديك الساعه. مثلا Python تكون عندك في الاخر ديال السيمانة projet تديرو داك الشيء اللي قريتي فيه. مثلا في الاولين فاش كنا حنايا و data analytics في نفس ال programme، راه كنتي تمشي لل hub تلقى واحد data analytics تما، واحد data scientist تما، ومجموعين في واحد القنت، تجي تجوينيهم بزاف منك، فهمتي؟ تقول لهم تلقاهم خدامين على projet اللي حتى هما، صافي تتانتيغري منهم بزاف منك. انت خصك تفهم معاهم داك الشيء، حيت انت براسك خصك اللي فهم لك ولا اللي شرح لك شي حاجه، مثلا واحد. فهم. انا نيت على القضية كنا واحد في البداية كان عندنا داك واحد ال projet في Google Sheet، وجيت لل hub لقيتو عامر. تلاقينا انا وياك، فاش تلاقينا انا وياك. كان vraiment واحد l'ambiance زوينه، كان كلشي خدام وكلشي ما تخرج ليه شي حاجة كيمشي يقلب على شي واحد اخر يوريه ويفهمو. جاز PC وغادي عنده، انت كيخرج شي هادي. زوينة الصراحه. هذوك باش زوين ال hub ديال Technopark. Technopark ولا ال hub تاع انفار، هذا هو باش زوين، لانك الناس كيديروا نفس الحاجة حداك، donc انت كتوحد غات mentorship على الناس فايتين بشويه، تقدر تمشي تسولهم يعاونوك، ولا انت كاع شي واحد اللي فاهم شي حاجة تعاون، vice versa. بغيت واحد النقطة على النيت، على الطريقة ديال التعلم، je pense خصهم يعلموها في كاع les universités في المغرب. Voilà. ما بقاش داكشي ديال ال cours ساعة ونص، دير TD ودير projet، خصك تمشي دير l'auto. الحاجة اللي انا بالنسبة لي خاصها تبدل من الاول هي l'orientation، ما يبقاش هذيك الفكرة ديال ان واحد l'école supérieure احسن من la fac ولا شي حاجه. يعني انت l'amour ديالك فين كاين، la passion ديالك في اي industrie سير ديرها. ما كايناش هذيك الطبقية ما بين حاجة وحاجه اللي كتخلي بنادم كله stressé، كتلقى. بزاف ديال الناس انا كنعرف كتلقاه من الباك صافي ما كيبقاش يقدر يقرا، حيت صافي هذاك stress ديال الباك ديال انه خصو يجيب واحد 18 ولا 19 باش انه بحال en quelque sorte يضمن مستقبله بالنسبة la famille ديالو ولا تيزيد على راسو stress شحال من حاجه. من وراها كيجي هذاك ال burn-out طويل من ورا الباك. يعني خاص هاد l'idée صراحة l'orientation من الاول تبدا. خاص حتى القضية ديال، صراحة انا ما كنامنش بالقضية ديال public و privé. خاص غير la compétence تكون، يعني خاص هاد القضية هادي بالنسبة لي انا تحيد. la pédagogie خصها تعاود في النظر الصراحه، حيت حنا ما عشناش expérience بحال هادي قبل. ما عشنا expérience normale ديال عادية ديال la fac، ديال هنا، ديال المدرسة عاديه، ولكن فاش عشنا l'expérience ديال projects، learn how to learn و l'autodidacte، كتشوف الفرق، كاين الفرق صراحه، كاين الفرق. تبدل لك l'idée ديالك، حتى la vision ديالك للحوايج. la vision ديالك قبل ما تدخل الايليكس ماشي la vision ديالك مورا ما دخلتي الايليكس. 360 درجه ولا 359 باش ما توصلش. كتولي عندك واحد l'ouverture d'esprit ديال انك اي حاجة تقدر ديرها، you can do everything you can imagine. تقدر اليوم خدامين Java، غدا تقدر تبغي تخدم حاجة اخرى، تخدم حاجة اخرى عادي، كيعرف يدير هادشي. Exemple، bon، انا بديت في ايلكس، قريت Python، programme ايلكس Python، je pense كاين دابا ال Python، قريت ال Python. جاتني واحد l'opportunité formation stage و Java it was required، واللي كيكودي في Java ماشي هو اللي كيكودي في Python، وانا ما كنعرفش ندير Java. ولكن مشيت l'entretien قلت لهم لا، راه كنعرف ندير، انا نعرف نقرا، ماشي كنعرف ندير Java، راه عارف نقدر نقرا Java. انا قريت في C و Python، نقدر نقرا Java. شافوني motivé، شافوا la motivation ديالي، عطاوني، ولكن غنبقى واش غادي نقدر نوصل، نقدر تقنعهم. لا، نتادابتا مع واحد l'environnement جديدة ولا لا. ولكن شنو اللي خلاني نتادابتا مع l'environnement جديد ديال Java، اللي هو واحد الكود بشكل اخر، واحد ال syntaxe اخر، واحد l'environnement de programmation بوحده، بعيد على ال C وبعيد على ال Python. I guess هو شنو تعلمتي مع ايليكس؟ هذا اهم حاجه، هي learn how to learn. كيفاش غتمشي عندك واحد ال project ولا عندك واحد ولا شي حاجه، غتمشي documenter فيها وتعلم. ماشي لا، انا كنكودي في Python، لا صافي، انا نبقى ندير هذا ال field هذا. غدا ترشق نمشي ندير data science، نمشي نقرا régression linéaire، statistique، ونمشي نصاوب شي modèle machine learning، نحط AI، نسمي العربي ولا je sais pas، نصاوب شي. ولكن علاش؟ حيت عندك هذيك la capacité انك تقدر تتعلم. كيفاش غتعلم؟ فهمت؟ ما بقاش الا فاش كتدخل في هاد sous forme de projet بحال هكا، بحال ايلكس، je pense انا كنقول خصها تعمم صراحه. صراحه. خصها تعمم، ماشي حتى في les universités، تعلم حتى في ال bas âge، في الدراري الصغار، باش نعطيهم بزاف، نعطيهم la semaine، ما نبقاش نعطيهم cours cosinus، sinus، الرياضيات وداك الشيء. نعطيهم ال cours يكون واحد 3 jours ولا 2 jours. عطية pratique. نقول لهم خصنا نصاوبوا هذا ونخليهم، ياك انترنت، واش هما ماشي accès الانترنت؟ كلشي عنده accès الانترنت. ثانيا، الدراري كيتمشيو يدخلوا تيك توك، يوتيوب، غنعلمهم كيفاش يوتيليزيو الانترنت في واحد la partie positive، انه يمشي يقلب على l'information، يتعلم شي حاجة جديده، واحد new skills، ويجي appliquer من الصغر. Je pense انا je suis pas pédagogue، ما نقدرش نقول شي حاجه، ولكن انا كنقدر نقول. هذه l'idée اللي عندك انت. ماشي واش غتكونفيرم les pédagogues ولا لا، الا كانوا كيشوفوا فينا. شي حاجة اللي ماشي pour moi، ما عرفتش، personnellement اللي تعلمت، skill اللي تعلمت بزاف هي learn how to learn، من غير les skills techniques. وتعلمنا حتى في كيفاش تجيري الفرق ما بين la motivation، la discipline ديالك، حيت normalement الا كنتي غتخدم غير ب la motivation ديالك ما غتمشيش بعيد. خصك تكون discipliné، حيت كتطلع وكتهبط، انت خصك تمشي بواحد ال rythme standard، sinon غيفوت عليك. وهذا هو ال plan اللي دابا تلقاه كاع في market job، تلقى بنادم كامل مثلا داخل مثلا في software engineer، تكون غير في ذاك البدايه، عنده الجهد، عنده motivation باش يبدا، يفوت يدوز شهرين 3 شهور، تبدا يشوف راسو كيفاش يتعلم ولا شحال من حاجه، تلقى abandonna، فهمتي؟ وهذا blanche. حيت كاين واحد ال principe ديال the dip، ديما كتوصل لواحد القاع وغتعاود تطلع. هاد اللعيبة طلعت لي في les pointeurs، شفنا les pointeurs. اشي عندك مع les pointeurs؟ انا عندي مشكل مع les pointeurs. انا فاش وصلت يشوف كدا صحاب C++ C. وصلت les pointeurs، راسي بدا كيتخربق، mais bon، عطيتها وقتها، تادابتيت معاها، عرفت بلي انني juste être discipliné ونعطيها وقتها، c'est bon، غادي تعاود ترجع لل rythme ديالك. والحاجة الاخرى اللي عاوتاني كتعلم هو ان. بحال مثلا في LeetCode ولا في Python ولا في SQL اللي كنا درنا، هو ان بعض المرات حتى تكون ضربتي تماره وكتوصل للاخر كتلقى l'erreur، خاصك عاوتاني تطلع تقلب عليه، وهذا كيعلمك عاوتاني عدم الاستسلام. كتقول صافي غير غادي نتنفس وغنرجع نقلب وراه غادي نلقاها. بعض المرات كتبقى تحاول شي ست المرات ولا فاش كتلقاها كتحس بهذيك la satisfaction، كتقول بحال هذيك حاجة صغيرة من ال journey ديالنا كامل. هذيك بحال ال journey ديالنا. وانا بعض المرات كما قال la motivation ديالك كتهبط، ولكن راه كتكمل بهذيك la discipline، هذيك la discipline اللي كتخليك ديما كترجع كتحاول، في الاخر كتوصل هذاك le point ديال la satisfaction. ما شاء الله فاش غادي نساليو، انا راه خلاص ساليت. لا، مازال. مازال، انت قرابة شي 2 mois. شهرين. اه، كنت حنا عندنا واحد كاين fondation ديالنا حنا في هاد foundation des software engineers، كتقرا en général Python des انا مازال لي. شحال باقي لكم؟ 7 شهور. 7 شهور. فوقاش تسالي؟ في اوت لا؟ Je pense دابا actuellement les programmes sont changés، ما بقاوش نفس les programmes. اه voilà. ولا plus délicat، plus plus facile. délicat، ماشي plus facile، لا، كيبقى نفس ال contexte ديال ال project عندك. واش خدم، je pense que ماشي facile. علاش؟ حيت عندك un projet خصك تفهمو، انت اصلا ما عندكش no background IT ولا عندك déjà background. غتعلم واحد ال skill جديده، واخا تكون بسيطه، واخا تكون، المهم راه تمشي خصك دير ال research ديالك. الا تعلمتي مثلا Python تقدر تتعلم Java، تقدر تتعلم، ولكن عشان تاخذ skills اللي مهمة اللي هي نقصوا لهم في ال foundation بعدا شهر بعدا، المهم يقدروا يستغلوا بعدا ديك الفرصة في ال tech specialization باش انهم يافونسيو بعدا شويه. foundation. راه داروا لهم شهرين دابا، ما بقاش 3 شهور كيف ما كنا واقيلا ولا حتى شهرين. مزيان. ولا تدخل analytics، data science اللي 13 mois. حنايا كان عندنا 14 شهر، نقصوا داك الشهر ديال ال foundation ولا 13 شهر. حنا نسيرو فاش في شي لقيتي لي سميه ولا؟ شي 5 في شهر 8، شي لعبه بحال هكا. لقيتي لي سميه ولا مازال؟ ديالاش؟ modèle AI. مازال اخويا، الله خلينا في الريسيرش. شنو نسمي؟ بحال Gemini او شنو في AI؟ بعدا كله نهضروا. دابا حنا كنبقاو ندويو وكنساو. كنبقى نعرض عليكم. اوبا. انت هي مولات الدار، ما قلناش لك bonne fête 8 مارس؟ لا. ما تعطلتي عادي، خصك تولى البارح. اه. ماشي مشكل. Let's give a last word للناس اللي غادي نعطيك ideas. For me، انا نقول لهم trust process و hard work، غير trust process، ما تفكرش في هذا، حيت انا تراستيت. كمل. المهم انا تنقول لهم بان داك الشيء اللي غتلقاوه النيت في ALX هو النيت اللي le monde travail طالبينو النيت، فهمتيني؟ market job، شحال من حاجه، مثلا tools مثلا اللي تيخدم les data analysts ولا في ال business intelligence ولا شحال من حاجه. Power BI هو ال number 1 دابا كاين في ال market job، طالبينه بزاف، تتلقاه SQL، Python، اي حاجة نيت مطلوبه في ال domaine travail نيت تلقاها نيت كاينه في وسط ال programme. انا بعدا تنهضر من background، فهمتيني، data اللي كاين في وسط ال programme. انا دابا نتوما هضرتوا على ال technical stuff، انا نهضر على ال community ديال ALX، اللي شي حاجة اللي ما غاديش تلقاها في اي بلاصة اخرى. حنا راه بحال second family here، وكلشي كيعاون بعضياتو، وال events اللي كيكونوا كيخولوا لك انك ال access لل experts اللي ما تقدرش انك تلاقى معاهم par hasard الا لما كانوا جاوبتهم ALX par exemple، و networking مع learners ومع ال experts as well. و if you want to join us، do hard things. خاصة تكون عندك ال mindset ديال do hard things. And I would say trust yourself, believe your dream. ALX هي la porte، تقدر تكون la porte ديالك باش تابسكيلي في حياتك، باش تمشي بعيد. That's it. Good. That's it. انا نعرض عليك دابا، نعرض عليك. وانتم ما كليتوش اصلا. حنا كلينا. يلا صافي. c'est بس بسم الله. data science تصاوبنا شي AI كيصاوب السوشي. مرحبا. والله. نصايب لك واحد تصايب حريره مزيانه. لا لا، بصح عليك.